الشهادة بقت زي جواز السفر، بتعدي بيها من بوابة بس مش بتضمن لك اللي بعد كده. من 10 سنين كنت تفرح قوي لما تمسك شهادة التخرج وتقول لنفسك الحمد لله أنا وصلت، أنا بقيت على أول الطريق. كان في أمل كده زمان إن الشهادة هتفتح أبواب وإن اللي بيتعب في الدراسة بيلاقي مكافأة محترمة. دلوقتي الواقع بقى بيقول لك الشهادة مهمة بس مش قوي، ونلاقي شباب صغيرة اللي ممكن لسه ما اتخرجش أو ما نعرفش إيه شهادته أصلا فتح مثلا قناة على اليوتيوب وبيشرح إنجليزي بطريقته أو بيشرح أدوات وبرامج وبيكسب في الشهر أضعاف اللي الأستاذ الدكتور ما بيقدرش يكسبه. وبدل ما يشوفوا معاك الشهاده بيقولوا لك عندك متابعين كام وبتعرف تستخدم كام اداه. الشهاده ما بقتش مفتاح النجاح لوحدها، واحيانا بتوصل لانها تكون مجرد ورقه. لو معاك مهاره الناس هتسمعك، لو معاك خبره السوق هيتفتح لك، لكن لو معاك شهاده بس السؤال هيكون طيب وبتعرف تعمل ايه؟ اللي معاهم شهادات كتير عدد في الليمون. يعني هل الشهاده مهمه؟ بس لو هتستخدمها وتكون مجرد مرحله مش تفتخر بيها وتنام. في 2025 اللي بيقدر يكمل الطريق هو اللي بيعرف يتكلم، يشتغل، يفكر، ويعرف يخلي نفسه مهم مش بس مؤهل. اكتب لي في الكومنت انت معاك شهاده ولا معاك مهاره. ابعته لصاحبك اللي لسه فاكر ان الشغل بيجي على حسب التقدير العام.